احنا سمعنا خبر وجينا والله نستفسر عنه. صحيح انه انت وولدك واحفادك موجودين. ابنه موجود ويانا. اها. ابو حسن موجود. ابو حسن ابنه وياهم. ايه. واخوه وابنه على قاطع سامراء. الله يوفقك. إيه. يعني العائلة كلهم مجاهدين. إيه، إن شاء الله. وابنائك واحفادك. ان شاء الله، ان شاء الله يحفظك. الله، ان شاء الله. يعني ما ندري. كنا هو متوفى قبل فتره. لا رحمة. الله يعزك، الله يعزك. يعني احنا ما نقدر، يعني انا اشوف اليوم الشباب يمكن اذا شافوك يخجلون على نفسهم بان يبقون قاعدين بالبيت. الله الله. والله هو الجهاد ان شاء الله كفاية، مو مثلا جهاد عيني، جهاد كفائي. كفائي. وطالع انت وابنك وحفيدك. بعد هو كل واحد وتوفيقه. انا ايضا بالاجازة مالتي قبل ال40 سنه والله على الامام الحسين ما رحت، حولت يم الامام الكاظم، عندي اجازه 10 ايام خلصت يم سيدي مولاي الامام الحسين. سلام الله، مثل الاربعينية. اخدم الجوال. انت كلها حاوية ما شاء الله. بركات، استغفر. الله يحفظك. الله. ويوفقك والله. الله يعزك. والله نقبل اقدامك. الله يسلمك، انا خادم لكم. لا، لا، واسال إحنا الله ان خدام. ينصركم. بس اطلب منك طلب واحد. جزاكم الله خير، انا خادم لكم. اريدك بس تغمض عيونك. انا خادم. لا، انا خادم لك، بس اريدك تغمض عيونك. عيوني. اي والله، بس امانة الله ما تفتحها. شلون يعني؟ غمضها، خلي يديك عليها، خلي يديك عليها. ووعد صادق أنتم، وأنتم نصرنا الآتي، وأنتم من جبال الشمس.